الناس كلها بتعمل انبوكسنج لل 12 و12 برو وكله بيعمل كده، بس احنا على قدنا، دول اغنياء مالناش دعوه بيهم. عشان كده النهارده هنعمل انبوكسنج للريلمي 7. ثواني تقريبا ده اول انبوكسنج بنعمله هنا في القناه. انا مش متعود بقى على الحاجات دي، اللي هو يعني ايه، مش متعود افتح المنصه وبتاع، بس عشانكم يعني. هنعمل كده. بسم الله الرحمن الرحيم. نشوف بقى حاجات العلبة مع بعض. الجراب ده الكتيب بتاع الارشادات والضمانة، الكلام ده يعني كويس لحد ما يعني. ده بتاع المسكس بالظبط. ده الموبايل. ده بقى الحاجة اللي ممكن واحد زيي أو ممكن واحد مهتم بالشحن يروح يشتري الموبايل ده كله، عشان ده 65 واط. ناس كتير قوي بتقول إن هو بيشحن في نص ساعة. هنشوف برضه الكلام ده كله. دي الوصلة بتاعت الشاحن، طبعا باللون الأصفر، اللون المعروف. وبس كده، دي كل محتويات العلبة: الشاحن، الموبايل، الشاحن، الجراب والموبايل والشاحن، وصلة الشاحن والضمان. بس ده كل اللي هيجي في العلبة. تعالوا بقى دلوقتي هنفتح الموبايل مع بعض. هنفتح الموبايل بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما افتح الموبايل فيه منه لونين، اللون الاسود واللون اللي هو معايا النهارده ده. انا شفت اللون الاسود مش جميل بصراحه، اللون ده جامد قوي. هتشوفه دلوقتي. الشاشه عليها سكرينه، بس السكرينه خفيفه طبعا. يعني انت لو بتشتري الموبايل وانت في محل، انصحك تركب له سكرين على طول وانت موجود يعني. دلوقتي احنا هنعمل انبوكسنج بس للموبايل. ان شاء الله هينزل فيديو كمان اسبوع بالكتير عن الاستخدام الكامل بتاع الموبايل، فما تنساش ان انت تكون عامل لايك للفيديو ومشترك في القناه عشان اول ما ينزل الفيديو تشوف على طول. واول ما الموبايل يفتح، تعالوا نتكلم شويه عن الموبايل وعن الحاجات اللي بيقدمها الموبايل ده. واول حاجه هنتكلم فيها عن الموبايل ده هي الديزاين طبعا الظهر كله من البلاستيك، بس البلاستيك بيبصر. بس اللون اللي معايا ده من بعيد كده مش هتحس ان هو بلاستيك، هتحس ان هو ازاز. فالديزاين كمجمل بشكل حرف الفي اللي موجود الجديد ده احسن بكتير من ديزاين ريلمي 6 النسخه اللي فاتت من الموبايل ده. طبعا من قدام هيجي الموبايل بشاشه كامله، شاشه 90 هرتز. الشاشه اللي هنتكلم عنها ان شاء الله في الفيديو الجاي، هنتكلم عن كل حاجه فيها. وفي نوتش صغير كده فوق في الموبايل عشان بس خلاص احنا بدانا نتعود على النوتش ده. الموبايلات كلها تقريبا 2020 نازله بالنوتش ده، وهي دي موضه جديده فهنتعود عليها من هنا ورايح. واهم حاجه في الشاشه هي 90 هرتز. الموبايل حرفيا طاير. اللي جرب ال 60 واللي جرب 90 هيعرف ان هو استحاله لو انت جربت ال 90 تنزل ل 60 تاني، عشان بتديك سلاسه في الموبايل جامده جدا. كده قلنا ان الشاشه 90 هرتز والديزاين كويس. كمان الموبايل بيجي هنا مع معالج جي 95. كلنا عارفين ان الريلمي 6 كان جايب بمعالج جي 90 تي. المعالج ده كان اقوى معالج في الفئه بتاعته لحد دلوقتي، يعتبر معالج قوي جدا. دلوقتي الجي 95 هو على الورق اعلى من الجي 90 تي، فهنشوف الموضوع ده بجد هو فعلا اعلى. وفي الالعاب بيشغل على الفريمات قد ايه وبيشغل على جرافيك قد ايه، وبرضه هنقول لكم ده كله في الفيديو اللي جاي. والداون جريد الوحيد اللي في الموبايل ده هو الكاميرات. الكاميرا هنا السنسور الاساسي بتاعها 48 ميجا بكسل.
عكس الريلمي 6 اللي كان ب 64 ميجا بكسل، وبرده الكاميرا الاماميه فيها داون جريد. فهنشوف هنقارن النتائج ببعض، هل الريلمي 7 اوحش شويه من الريلمي 6 في الكاميرات ولا مفيش فرق كبير قوي. واهم نقطه في الموبايل ده هي الشحن والبطاريه. البطاريه هنا زي الريلمي 6 4500 ملي امبير، بس النقطه اللي بتخليه متفوق جدا سرعه الشحن 65 واط. الموبايل هنشوف هيشحن بجد في نص ساعه ولا لا. في موبايلات بتوصل لحد 12000 جنيه و13000 جنيه ما بيبقاش فيها سرعه الموبايل او سرعه الشحن اللي موجوده في الموبايل ده، فهنجربها وان شاء الله هقول لكم رايي فيها في الفيديو اللي جاي. وسعر الموبايل دلوقتي عامل من 4700 لحد 4800 تقريبا. هتلاقيه لو انت جبته ب 4750 هو موبايل كويس جدا، لان اصلا الريلمي 6 دلوقتي بيتباع ب 4.5. كسعر هو بيقدم قيمه كويسه جدا مقابل السعر بتاعه. فما تنساش تعمل لايك وتقول لي رايك في الكومنتات تحت في الفيديو ده، وتشترك في القناه عشان كمان اسبوع بالظبط ينزل المراجعه الكامله بتاعت الموبايل ده وتوصلك اول ما تنزل. وبس كده، سلام.